قصيدة الجزر والمد. خرج الشتاء وهلت روايح الصيف، والسجن دلوقتي يرد الكيف. ما انتش غريبة يا بلدي ومانيش ضيف. لو كان يا مصر بتفهمي الأصول لا توقفي سير الشموس وتعطلي الفصول وتنشفي النيل في الضفاف السود وتدودي العنقود وتطرش الرغيف. ما عدت متمتعة وانتي في ناب الغول بتندغي الذلة وتكتر الخمول وتئني تحت الحمول وتزيفي في القول، وبأي صورة ما عادش شكلك ظريف. دوس يا دواس ما عليك من باس واكتم كل الأنفاس. دوس يا دواس ما عليك من باس واكتم كل الأنفاس. الظهر مليء بالناس اللي حبيتهم دون ما يبدلون الإحساس، وانا عارف اني ما بملكهمش لاني ما مضيتهمش في الكراس. الناس اللي دماغها الباطل دمغ، اللي بتنضح كده وتطفح سمغ، اللي بتحشش وما بتحسش، واللي بتضحك كل ما تنداس. دوس يا دواس. قلت لنفسي وانا اسف يا ما لنفسي بقول، هل ينفعوا دول لنشيد معدول واضح في العرض ووافي الطول؟ في هذا الغيط الموبوء بديدان الهم هل هتفتح من تاني ازهار الدم؟ هل من تاني هترجع صورة الشعلة للبرواز والقمصان تتعاص في الجاز والطرابيش هتواجه الجيش وتعود تتفسر كل الألغاز في بساطة وإعجاز؟ ولا هتفضل دكاكين الدنيا تسلمنا كف الكف وتعرضنا في نفس الرف وترمينا تحت الرجلين في آخر الصف؟ هل ينفعوا دول قوات سنوات الجنب؟ ينفعوا ياخدوا أمر ويدوا أمر؟ هل دول يرفعوا راية يوصلوا غاية؟ هل دي نهاية؟ هل تصلح تبقى بداية؟ وينخ العجز بزهق الناس أزهق من الناس. فوحي يا روايح المدن اللي بترمي الأوجاع، فوحي الاستمتاع بيكي مشاع وانتي هبة من جرنان او وجه عابر او مذياع. والظهر وسيف الصيف الساطي والناس الدود الزحفين في الواطي حرصاهم بدلة ضباطي. يا هذا اللون اللي متشبح في ارجاء الكون، عروض الاعداء الاندال وموافقات الحكام الدون، بحر الجثث الطافح جاي ورايح بروايح نتنة وفضايح، ويعلى ببرلماناتنا الموت اوسخ صوت، تتعبى شعوبنا في صفايح، تتحزم الاوطان في بلاد، تندك في شوالات، تترمي في مواني المدن اللصة وتخطفها القطورات، تتباع والعالم سوء لا يسمع للشعب المخنوق، لا تسمح اصواته لاصوات. قلت له قد ما تبقى حقير يحتفل العالم بيك، يكفيك شهادات تقدير.
جفت الرأسة الحبيسة وعادت الأمة التعيسة للسبات، واتقلب لون الأماكن كله ساكن، والهدير الحلو مات. ابتسم صاحبي وقال لي لسه نايم؟ قمت قايم واتجهت معاه لحيث الاتساع، كوبري عباس اللي كان سكنات الانجليز اخر الميدان، الحرايق في اللواري، الدماء على الارصفة، والجموع الهدرة زحفة من الحواري، الغبار خلق الصفا، مصر رعد، نور غضب وتترهب، كل لحظة تتكتب. الجامعة طلعة رايتها ضلتها، هدارة جبارة صادقة في نيتها، بتتجه يم الوطن والموت. وشبرة زحفة تأكد التهديد وتجمع التبديد، وصلت ميدان الفجر في المواعيد. النهر والضفة نبت هلال العيد، ومالت الكفة وصحيت الرجفة. مصر اللي لا لحظة ولا صدفة، ثورة في ضمير النور بتتكون، رايات بدم البسطة تتلون، سد الطرق كيف المؤامرة تفوت، فلتسقط الخيانة والقيادات الجبانة، نداغة الإهانة، كريهة الريحة، كريهة الصوت. الغضب بيوالي إنشاد البيان، والوجوه الصمدة في وش الزمان، والرحابة في الصدور وفي اللمان. غابت الأسر الصغيرة في الوطن، استوى على الأرض وعي، صحية الأمة في هدير السعي. الوطن مفهوم وحلو ويتحضن. التفت صاحبي يقول لي لسه نايم؟ مش مظاهرات، دي حاجات يفهمها شعبك. اقفل العقل القديم وافهم بقلبك. رقصة الزار القديمة الفرعونية على الخصيبة السندسية لما يشتحها الألم، لما تغمرها الإهانة والأدم، تسحق الإنسان وتدهس القيم. ابتسمت. رقصة الزار القديمة الحميمة العظيمة لحد فكرناها ثورة. فرق بين رقصة وثورة، لا هي جاية فوق حصان، ولا في لحظة زمان هتهب نبتة في الغيطان، ولا رقصة برجل حافية في مهرجان. دوكها هادية، تيجي هادية وصوتها دامي، تعزل الكذاب وتقبض على الحرام. تعرف الناس مش كتل، تعرف الناس بالوجوه وبالأسامي. تيجي فتح القبر، ندغى الصبر، قبض الجمر، تنصب محاكم الشعوب في كل عصر، تغير العصر إلى آخر الصفحات في سفر الثورة. ابتسم صاحبي وقال لي حاذر من الارتفاع، سيبك من الاندفاع، حفر حكومتك وساع. ابتسمت. جفت الرأسة الحبيسة، عادت الأمة التعيسة. اختفى كل اللي كان، اختفى كل البشر، واختفى كل المكان تحت سنوات الهوان. وهقول لك ايه همس الصوت للصوت في البرلمانات الموت. قال له اذكمها بريحتها، اوعى تمسكها صحتها او تديها راحتها، احقنها بحلم، لو اتحقق احنا اللي نموت. الحلم الافيون الوهم اللي من غير شحن ومن غير لحم. كلمها عن اموال جايه وبنوك وبيوت وصحاري خضراء، وازرع شجره تطلع في الكاميرا وقبل ما تمشي تموت، وتصور ماسك بيضه او بتبوس بقره وبتصطاد حوت. واقفل بابك،
احذر حد يفوت. انسان هذا العصر يا ابني خوان، لا يطوعك الا ان كان عريان وجعان، حاذر يشبع، اجبن قدامه، كون قدوته في الجبن، اركع قدام اعدائك يتعلم يركع، علمه يفزع لما ينخفض الدولار زي ما انت بتفزع. انسان هذا العصر يا ابني شره وحقود وجحود، زين له حياة الدود. هذا زمانك ومكانك بالصدفة، وبعد عناء مهلك اتفتح الباب المسدود. خلف بلهة القطعان عند المصريين هم اللي اخترعوا الحقد. خلي الكتلة عجين واطفي سراج فرعون، اسرق واستبدل سرقاتك بديون، خلي التهريب انجاز وطني وكرمه عيني، ارفد كل الشرفة وابقى الاشرف، ارخي وشد لكن انشف، ممكن يعملها خروف اعجب والدنيا ساعتها ما تعرفش يطلع علينا من فين. فجأة يشوفوا خيانتك، فجأة يكتشفوا الموضوع، فجأة يحسوا الجوع، فجأة يصبح خرس الأخرس مسموع ويضيع صوتك في المجموع وتقع في الظرفيات. شفت الشاه؟ هذا زمنك، وده أول مرة وآخر مرة هيبقى وطنك. اسرع اسرع قبل الزحف المجنون. الشعب المصري لئيم جدا وماهوش مضمون. آهين يا رفاجة، لو كنت أعرف أرجع البكرة وأجيب بكرة، أرسف مواني الحلم من غير علم، من غير عذاب ولا تضحيات ولا دم، وأشوف نهاية الفيلم. الفيلم تافه سخيف، بطل المفتح كفيف، شريفه هو المطارد ولصه هو الشريف. يا ما بليدة يا خطوة التواريخ، فقيرة الصورة وبهظة التكاليف. تتعسني فكرة اني حموت قبل ما اشوف لو حتى دقيقة رجوع الدم لكل حقيقة وموت الموت، قبل ما تصحى كل الكتب اللي قريت والمدن اللي في احلامي رأيت والاحلام اللي بنيت والشهداء اللي هويت والجيل اللي هداني والجيل اللي هديت، قبل ما ملس علقاتي وادفن كل بشاعة الماضي في بيت. هقولها بالمكشوف، خايف لموت من غير ما اشوف تغير الظروف، تغير الوشوش وتغير الصنوف، والمحذوفين ورا متبسمين في اول الصفوف. خايف اموت وتموت معايا الفكرة، لا ينتصر كل اللي حبيته ولا يتهزم كل اللي كنت اكره. اتخيلوا الحسرة، اتخيلوا الحسرة، اتخيلوا الحسرة. يا كلاب الضرب السعرانة النكسة، ما انتيش من الضرب ولا ربك نفس الرب. يا دي المماليك الترك الشركس، يا لابدين ورا كل نواصي التواريخ بودان من طين وعجين، قابضين بايديكوا العاج وبصوابعكوا الصفرين على كل الوزارات والامارات والادارات والمهارات والجنيهات والدولارات والعمارات والفدادين. عشرات ومئات السنوات تتسلطوا على الشعب المسكين. الاجنبي ساكن الدم يا مصريين، سرقوا السمرة من كل جباه الفلاحين وعاصوا هدومهم طين، وبكل مهارة مدارين ناب الكلب. يا رب داقت بيا الاشعار وحيطان الدار، كل الاشياء حواليا بتهزمني، حتى رفاقي اللي بدعي اني منهم واللي بيدعوا انهم مني،
كله حواليا بيهزمني، لكني تاني بغني مش مهزوم الصوت ولا دبش ولا هيدبش فيا الموت. الموت مش ممكن هيجيني غصب عني. ومهما عيروني بكل ذلك، حقيقة الامر في الاخر تفوح. من ساكن يا سيدي في الزمالك، انا ساكن خرابة على السطوح، وعمار الصدقي باشا في ظهري. فاهمين ايه معنى عمارة صدقي في ظهري؟ معنى ان عمارة صدقي في نفس الميدان بتطل على النيل الاسيان وعلى الشاعر ابن النيل الغلبان اللي بيحلم يفتح للفجر بيبان ويقيد للفجر نيران ويقرأ للفجر بيان. وعمار الصدقي لسه عظيمة الشان، ما زالت تحمل نفس الاسم ونفس الهيبة. غابت في غبار الثورة يومين، لكن رجعت من الغيبة تنظر لي يا جربوع السكان، يا ابن الكفر الحافل عريان، تسخر من كل الصدق في صدقه وكل الخيبة. فات التاريخ ولف لفاته، لا صدق مات ولا ابتساماته المصبوغين بدم من ماتوا. ما ماتوا غير الرجال اللي جمعهم هتاف وقلب بلم خاف، ووطن يقرقش لقمة سودا حاف. تواهم النيل المريب الصمت، وبلع حكايتهم مرور الوقت والسجن وسنين الجفاف. تعبان مخيف النيل والجحر الضفاف. من الجيزة عدى النيل وفات في الزمالك، والليل مريب حالك، وطل الصدق من العمارة الصفرة سكران بلا خمرة، ومية النيل حمرة لون الدم، حمرة لحد الوقت ما زلت اشوفها كل ما طليت من فوق سطوح البيت. وكام ذليل يا نيل وصبحك عشا، وكان بليد الحس يا ملطشة، لزق القفا وركل الجزم ادمنت، ضغطيت واستسلمت للحاكم الصدفة، الحاكم الجيفة ابو سحنة مخيفة وخايفة، الحاكم المنهار الساكن الاسوار، الحاكم المحروس ب1000 جاسوس، الحاكم اللي صوته عورة وعار. مأساتنا ان الخونة بيموتوا بدون عقاب ولا قصاص. مأساتنا ان الخونة بيموتوا خلاص بدون مشانق في الساحات ولا رصاص. على كل حال صدقي مازال، صدقي على قيد الحياة، بيفجر الدم النبيل ويبطش بالاستقلال، ويمرغ الجباه تحت الجزم والخيل، ويفتح الكوبري علينا كل صبح وليل. وصحيح معاكم ان شعبنا غافي، لكنه ما زال حافي. وكل ما بلده اتخرب، وكل ما وطنه اتنهب، وكل ما عرق السنين اتفك واتباع واتسلب، وكل ما تاهت الحقيقة تحت أطنان الأكاذيب في الخطب، أظن ده كافي لشحنه بالغضب. وأكيد بيكتشف السبب، وأكيد في كل يوم بيتولد في السر من جديد ويحن للمواعيد. ومش بعيد بكرة تلاقيه تاني في عابدين أو في أسوان الصعيد، في اسكندرية وبورسعيد وفي السويس وفي طنطا والمنصورة، بيقطع الصورة، يهتف للاستقلال وللحرية، ويحرق السكنات الانجليزية في ميدان الاسماعيلية. الدم يرسم على البدن خريطة الوطن، ويحرر الزمن من الخيانة والعمالة
والعزم ويحبط المؤامرة، مؤامرة صدق بيفن.